ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما كده تكونوا بخير و... والسنة تكون جميلة كده بإذن الله يعني عليكم. هنتكلم النهاردة او انا هتكلم النهاردة في حاجة مهمة قوي. في بداية دخول المراجعة النهائية وفي بداية دخول فترة المراجعة النهائية يعني، ألا وهي الجدول. ازاي انظم جدول فعلا اقدر انفذه؟ احنا يعني ياما عملنا جداول، يعني خلينا واقعيين كده شوية. احنا ياما عملنا جداول خارقة، جداول يعني احنا تحفة في الجداول، في حط الجداول. كلنا كده يعني، ما يعني فيش حد ما بيعرفش يحط جدول، كله او معظمنا، خلينا نقول معظمنا بيعرف يحط جدول يعني. تمام. بس برضه معظمنا ما بيعرفش يطبق الجدول اللي هو بيحطه. الفكرة في ايه بقى؟ رغم ان الواحد يعني، رغم ان الجدول بيكون يعني فعلا محتوي المنهج كله وبيكون فعلا كويس، ولو طبقته هقدر اخلص المنهج وهبقى كله زي الفل وكله تمام، مفيش اي مشكلة عامة يعني. بس ايه اللي بيخلي الجدول يبقى فعلا يعني ناجح بنسبة 100% واقدر انفذه وما يكونش فيه خلل ولو بسيط؟ ايه اللي يعرفني ده؟ يعني ايه اللي يخليني اقول الجدول فعلا ده كويس جدا واقدر امشي عليه، والجدول ده برضه كويس بس ما اقدرش امشي عليه، انا ما اقدرش امشي عليه؟ ايه اللي يحكمني او ايه اللي يخليني اقول كذا كذا وكذا؟ في عدة نقاط هنتكلم عنها. اول حاجة، ركز بقى معايا. الجدول بتاعي وانا بحطه، دلوقتي هتكلم عن ازاي تحط جدول، مش هتكلم عن جدولك في المراجعة النهائية يبقى عامل ازاي. تمام. ان كل واحد بيبقى ليه نظام وجدول. اول حاجه في قوانين وضع الجدول بشكل عام، لازم يكون الجدول مرن، في مرونه. يعني ايه في مرونه؟ يعني الجدول بتاعك ده، انت لما تيجي تحطه، لو هو مثلا مدته 20 يوم، تعال نفترض ان الجدول مدته 20 يوم. انا جيت في يوم، حصل لي اي ظرف طارئ، تعبت، حصل لي مناسبه، اي حاجه، المهم ما قدرتش انفذ الجدول، ما قدرتش انفذ مهام اليوم ده. تمام. يعني ايه بقى هنا شرط بتاع قابل للمرونه؟ هنا بقى بيتحقق الشرط ده، اللي انا بقدر اعوض اليوم اللي انا فقدته ده في مده ال 20 يوم. يعني انا ما اطلعش في اطار ال 20 يوم عن الجدول، انا عندي حاطط 20 يوم للمهام بتاعت ال 20 يوم وجدول ال 20 يوم. لو سقطت يوم واحد منهم، اقدر مهام اليوم ده اوزعها على الفتره المتبقيه من الجدول، بحيث ما يعني اكون في نهايه اخر يوم من الجدول مخلص فعلا كل الحاجه اللي موجوده في الجدول. فده معنى قابل للمرونه، ان في جداول بتبقى فعلا بيرفكت كويسه جدا ما فيهاش اي مشكله، بس انت لو وقعت يوم مش هتعرف تعوضه. يعني انت اصلا الايام اللي بعدها كلها متروسه بضغط وضغطه وحاجه يعني صعبه. فانت لو سقطت يوم عمرك ما هتعرف تعوضه، الا بقى لو ايه، لو قدمت اليوم ده خليته بكره، ومهام بكره خليتها بعده وبعده، فانت هتلاقي الجدول اصلا ايه بيقدم معاك، وده هيشجعك اكتر اصلا. انت قدام ايه، يعني تراكم الجدول ذات نفسه. انت بتراكم الجدول اللي انت المفروض بتلم بيه المتراكم. تمام، وصلتك الفكره؟ وده اللي معظمكم بيعمله يعني. فاحنا عايزين نحط جدول قابل للمرونه، بحيث لو حصل اي دروب ما يحصلش بالنسبه لي انا اي مشكله. يعني عادي حصل دروب، ووارد يحصل دروب، ومش عايز انا مش عايز اقول لازم هيحصل دروب، لانه يعني مفيش حد ما بيحصلش معاه دروب يعني، مفيش حد اصلا بيبقى ماشي بريتم ثابت يعني. فانت لازم يكون عندك زي ما قلت جدول قابل للتغيير. تمام، تقدر تغير فيه، يبقى فيه مرن، يبقى مرن بشكل عام يعني. دي اول حاجه. تاني حاجه، لازم يكون جدولك قابل للتنفيذ. يعني ايه قابل للتنفيذ؟ يعني ما تحطش منهج ثانويه عامه كلها، تمام، في 20 يوم بس، وتقول لي هلمه وهراجعه. انا هنا مش بتكلم عن الناس اللي مراكمه، انا بتكلم عن الناس اللي مخلصه منهج اصلا، تمام، وعايزين يلموا المنهج كله في 20 يوم. عايز اقول لك يعني، يعني 20 يوم ممكن تقدر، بس مثلا في ناس مستواها ما يقدرش. لان يعني يا جماعه موضوع الجدول ده بيبقى مستويات، في ناس تقدر، في ناس ما تقدرش، في ناس نومها كتير، ناس نومها قليل، ودي مش حاجه مثلا بتبقى رفاهيه، لا، في ناس فعلا جسمها بيحتاج نوم كتير، وناس تحتاج نوم قليل، وده مش معناه ان انت تنام كتير، دي مش حجه. تمام. بس انا بتكلم في ايه؟ بتكلم ان كل واحد جدوله بيبقى مختلف، ففي واحد يقدر يعمل الجدول ده وفي واحد ما يقدرش. فهنا بيتحقق برضو شرط القابلية للتنفيذ. انت جدولك اللي انت حاطه ده هتقدر فعلا تمشي عليه 20 يوم متواصل؟ يعني هل انت هتقدر ولا لا؟ حاطط مهام كتير قوي، يعني انت حاطط مهام كتير قوي، الحاجات دي يعني انت بمذاكرة ساعتين كل يوم او 3 ساعات هتعرف فعلا تخلص الحاجات دي؟ تلاقي واحد مثلا حاطط على الاقل 5 مهام لكل مادة مهمة.
وبقى مش بتلاقي مثلا المهمه دي مراجعه درس، لا، مراجعه باب الاول، مراجعه يونت 1، مراجعه لو عارف مراجعه يونت في الانجليزي، مراجعه باب في الكيمياء، مراجعه باب في الفيزياء، مراجعه مش عارف وحده نحو في العربي. بيبقى حاطط حاجات كبيره كده قوي، فاهمني؟ اللي هو يعني المدرس بتاعك اصلا ذات نفسه مش هيعرف يعملهم، يعني المدرس ذات نفسه مش هيعرف يعمل كده. ف... فبيبقى الجدول صعب، بيبقى غير قابل للتنفيذ، تمام؟ فده هينقلنا بقى للنقطه الثالثه، وهي ان الجدول بتاعك مش لازم يلم كل المنهج. يعني ايه؟ يعني تعال نفسرها كده بوضوح شويه. انا ولنفترض اتبقى على امتحاني 20 يوم، امتحان ثانويه عامه 20 يوم. انا مستوايا او قدرات، بلاش مستوايا، انا قدراتي ما اقدرش الم الماده في 20 يوم، تمام؟ ولنفترض هي عربي اول ماده مثلا، انا ما اقدرش وانا مراكم الماده كلها، يعني انا طول السنه ما بذاكرش عربي ومراكم الماده كلها، اروح انا بقى اعمل جدول مدته 20 يوم الم فيه العربي كله؟ يعني لو واحد شاطر ممكن يعمل كده، مع ان اصلا مفيش حد شاطر هيعمل كده، ان مفيش حد شاطر هيراكم لحد اخر السنه، تمام؟ بس يبقى يعني خلينا نقول لفظ تاني، يبقى كسول، يعني مش عايزين نقول حد شاطر، بيبقى حد كسول. يعني الكسول ده بينطبق في ناس شاطره كسوله، وفي ناس يعني مستوى ضعيف وكسوله، فالكسل ده موجود في كل الفئات يعني، بس الشطاره واللي هو المستويات الضعيفه والمتوسطه لا، دي بتختلف يعني. فانا بتكلم هنا على الناس الكسوله او الناس اللي مستوياتها ضعيفه، تمام؟ فهيجي مثلا بقى له 20 يوم، هل هو هيقدر يلم المنهج في ال 20 يوم دول؟ يعني هو طبقا لقدراته لا. هو بقى يعمل ايه؟ يحط لك جدول ما يخرش الميه لمده 20 يوم يلم فيه العربي كله. يعني يا جدع بالله عليك، انت مثلا انت طول السنه مش عارف تلم العربي، هتيجي في ال 20 يوم دول تلم العربي كله وتحل عليه وتفنشه وتقفله وتبقى زي اللي كان اول السنه؟ طب بالعقل بس، انت دلوقتي مستواك ما يقدرش يعمل كده، فما تحطش جدول لكده، ما تحطش جدول اللي انت تلم منها كله، لان بالتالي ايه اللي هيحصل؟ وده بقى يا شباب دي الغلطه اللي بتحصل معاكم كلها، يعني كلكم، دي غلطه بتحصل معاكم كلكم. انتوا بتعملوا ايه؟ بتروحوا تحطوا جدول فعلا ما يخرش الميه، يعني بجد انتوا ما شاء الله في الجداول يعني، ومش بتريق، بتكلم بجد والله، يعني انتوا جداول فعلا بتحطوها كويسه جدا، تمام؟ بس هو فعلا الجدول زي ما قلنا في النقطه الثانيه غير قابل للتنفيذ، يعني انت مش هتقدر. بتعمل ايه انت بقى لما بتحط الجدول ده؟ بتمشي عليه يومين ثلاثه اربعه بالكتير من ال 10 ايام مثلا، بتيجي على اليوم الخامس بتسقط مره، اليوم السادس تسقط نص اليوم، بتيجي بتلاقي نفسك على اليوم السابع مثلا، او اليوم اذا وصلت للسابع اصلا يعني، بتلاقي نفسك اللي هو ايه، لا انا مش قادر اكمل الجدول، بتسيب كميه كبيره جدا من الجدول، وبتلغي الجدول كله. يعني شوف، انت بتلغي الجدول كله بعد ما وصلت لنصه، تلغيه كله، تضطر تلغيه لان انت مش قادر تكمل فيه، او الجدول فعلا اكتشفت في النص اللي هو صعب. طب ايه الحل بقى؟ ما هو الحل هنا بكل بساطه اللي انت تحط جدول قابل للتنفيذ، اللي انت تحط جدول مثلا انت عندك 7 وحدات في النحو، تمام؟ 7 وحدات او 8 وحدات، تمام؟ ما تحطش جدول لل8 وحدات لو المده فعلا قصيره، حط جدول ل5 وحدات بس وامشي عليه. لو فعلا انت خلصت 5 وحدات ودخلت الامتحان ب5 وحدات، على الاقل انت ضامن جزء كبير من الايه، من العربي. ما تحطش جدول ل8 وحدات، هتدخل في الجدول هتضغط فعلا ضغطه وحشه في اول وحدتين ثلاثه، هتلاقي نفسك جيت على الوحده الثالثه مش قادر تكمل، فلغيت الجدول، فما ذاكرتش لا الوحده الرابعه ولا الخامسه ولا السادسه ولا السابعه ولا الثامنه، فبالتالي انت لغيت جزء كبير جدا من الماده، وكنت ضاغط نفسك على الفاضي في اول الجدول لان انت فعلا ما استغلتش باقي الجدول، تمام؟ يعني مثلا احنا هنقول مثلا ممكن الجدول يكون فيه فايده لان انت كنت ضاغط نفسك في الاول وفي الاخر وفي نص الجدول وفي كل الجدول، فاللي هو انت بص انت خلصت المنهج يعني، فخلاص هنقوله ده شخص ممتاز وبيرفكت وزي الفل. بس انت اصلا يعني لا خلصت كميه كبيره من المنهج، وده اللي بيحصل، ولا خلصت يعني معظم المنهج، يعني انت عارف اللي هو ايه، انت ضغطت جدول محترم وعملت جدول محترم، مشيت في ربعه وقمت جاي لغيه، وده اللي بيحصل معاكم دايما، بتعملوا جداول وزي ما قلت لكم بتقعوا فيه. فاحنا لما نيجي دلوقتي يا اسامه نحط جدول ملخص هذا الكلام هنعمل ايه؟ وتركز معايا عشان بجد بجد دي غلطتكم، دي غلطتكم السيئه يعني، بجد ركزوا بقى. انا اهو قدامي جدول، قدامي ورقه، انا داخل دلوقتي على فتره المراجعه النهائيه مثلا، ما احطش جدول. في ناس تحط جدول اللي هو ايه، المدرسين هيبداوا مراجعه نهائيه 15 4، فانا من 1 4 ل 15 4 هلم منهج الثانويه العامه كله مراجعه. لا، انت كده مش بتلم منهج الثانويه العامه كله، انت كده يعني بتضيع ال 15 يوم. خلينا بقى يعني اكثر منطقيه، انت كده بتضيع ال 15 يوم. في ناس بتقدر تعمل كده، وفي ناس قدام عيني عملت كده،
الناس اللي هي اللي بتستحمل الضغطه وبتنام قليل، عندها فعلا جسمها يقبل اللي هو ينام قليل، فبينام قليل وبيضغط نفسه وعنده همة عالية أصلا ومش مراكم طول السنة، فبالتالي هو بيراجع بس ما بيذاكرش حاجات جديدة، فما بياخدش وقت وبينجز، فبالتالي ده يقدر يخلص المنهج في 15 يوم. لو أنت كده فيعني مينيمم قوي 15 يوم، عارف اللي هو 15 يوم ده المينيمم، بس أقل من كده لا طبعا. عندك بقى ماكسيمم بقى اطلع بقى براحتك يعني، فاهم؟ بس انا بتكلم دلوقتي في الحاجه الواقعيه. فانت مثلا 15 يوم دول انا من وجهه نظري انت لو عايز فعلا تعمل فيهم حاجه من النهارده لحد 15 4، ذاكر فيهم الدروس الجديده اللي انت مركبها من اول السنه. تمام، حط جدول 15 يوم ذاكر فيهم الدروس الجديده. واحد يقول لي طب انا مراكم حاجات كتير، اقول لك ما تذاكرهاش كلها. انت مراكم حاجات كتير ما تذاكرهاش كلها، ذاكر معظمها، ذاكر نصها، بس المهم اطلع من 15 يوم محصل حاجه، ما بقاش طالع من 15 يوم محصل يعني جد يعني محصل في الاخر انتاجيه يومين. في 15 يوم انتاجيه بالنسبه لي دلوقتي انا طالع منهم بانتاجيه يومين بس. طب انا استفدت ايه؟ استفدت يعني الجدول الخارق اللي انا كنت عامله في اول اربعه مثلا، ما استفدتش حاجه. يبقى انا احط جدول بسيط. انا اصلا يعني خليك ذكي، انت تحط جدول خفيف على نفسك كل يوم. بص يعني مفيش حد بينجح مره واحده، مفيش حد بيسقط مره واحده او بينزل مره واحده. حتى الفشل وحتى الدروب لما بيحصل لك بيحصل على فتره. حتى بتيجي انت تقول لي ده انا والله كنت لقيت نفسي بقيت اكسل، بعد كده الكسل زاد، بعد كده دخلت على العيد وبقيت اكتر كسل واكتر يعني خمول ومبقتش عارف اعمل حاجه والموضوع زاد معايا. عرفت الموضوع زاد معايا يعني، هو اصلا ما بداش دروب مره واحده، الموضوع بيتاخد حتى وانت بتقع بالتدريج. فبرضه ما تتوقعش انت لما تيجي تقوم هتقوم مره واحده، هتقوم برضه بالتدريج. فانت بالتالي انت داخل على فتره مراجعه نهائيه، فانت خليك ذكي. هتعمل ايه؟ خد خطوات بسيطه قوي في ال 15 يوم دول. تمام، وبعد ما تاخد ال 15 يوم دول خطوات بسيطه، تيجي انت تعمل ايه؟ تبدا بقى المراجعه النهائيه فعلا. على الاقل حصلت جزء من الحاجات المتراكمه عليك خلصته، والجزء الباقي ده ممكن تخلصه مع المراجعه النهائيه عادي جدا. في ناس كتير يا جماعه والله العظيم احنا معظمنا اصلا بدا جيولوجيا فعليا المراجعات النهائيه. معظمنا يعني معظم الدفعه عندنا بدات جيولوجيا فعلا جد كده من مراجعات نهائيه. يعني انا اعتقد الدفعه كلها كانت سايبه جيولوجيا، الدفعه كلها والفرنساوي عندنا ايام دفعتي. كنت كل ما اسال حد فعلا شاطر يقول لي انا جيولوجيا سايبها مش عارف اعمل فيها ايه. ف... فكده بقى فانا بقول لك يعني ايه، يعني اليومين دول بس عايزك حط جدول منطقي. مش لازم تخلص، انا مش عايزك تخلص كم، انا عايزك تخلص يعني حاجه بسيطه، حاجه بسيطه مع حاجه بسيطه مع حاجه بسيطه، بتلاقي نفسك خلصت نص المنهج، تلاقي نفسك خلصت ثلاث ارباعه وخلصته كله. وانت يا جماعه الناس اللي بتقول لك انا مش هلحق يا جماعه، مش هتلحقوا ايه؟ لسه شهرين يعني. شهرين ايه؟ احنا دلوقتي في اول اربعه وخمسه، شهرين. تمام شهرين، ومعاك من اول سته بقى يعني ايه. تبدا بقى مراجعات براحتك. انت معاك شهرين كتير على فكره، والله العظيم شهرين كتير. 60 يوم، 60 يوم كتير بجد يعني. انت فكر 60 يوم قليلين، 60 يوم كتير. انت عندك منهج يعني كل باب. عايز اقول لك اصلا مدرسين كانوا بيخلصوا، مدرسين النوباريه بالذات مثلا عند منطقتي او كده، يعني بيخلصوا مراجعه في شهر، والشهر التاني بيبقى حل بس مراجعه فعلا، هي مراجعه منهج كله. فانت عندك انت اصلا لو خلصت مراجعه المنهج بتاعك كله في شهر، انت يا ابني انت جامد يعني. انت هتقعد شهر كامل تحل، وشهر بس هتلم كده المنهج كله اللي هو شهر اربعه وخلاص. فانت ما تضغطش نفسك حتى لو مش هتمشي مع المدرس وعايز انت شايف مش هتقدر تخلص منهجك كله في شهر، لان انت مراكم حاجات واكيد انت مراكم حاجات. فخلاص يا عم قسم. انا حتى عملت كده، انا شخصيا عملت كده. انا يعني قعدت من دروس الاوفلاين خالص. تمام، والسناتر يعني وقعدت في البيت اونلاين بس، وقسمت منهجي على الشهرين. ما ضغطتش نفسي في شهر، قسمت منهجي على الشهرين. بس فعلا كنت بقعد على حاجه كنت بخلصها، كنت بقفلها، ببقى مطمن منها، وابقى حال عليها مره واثنين وثلاثه وهنا وهنا وهنا. فما تزعلش لما تلاقي نفسك ايه مثلا انت حاطط جدول وزميلك يقول لك يا عم ده احنا مخلصين مراجعه من اخر اربعه، انت لسه بتراجع في اخر خمسه. يا عم عادي، انا طالع بانتاجيه فعلا، وطالع يعني بنتيجه ممكن تكون احسن منك. يعني هي مش يعني ليست العبره بمن سبق، ولكن العبره بمن صدق. تمام. فانا بقول لك انا كنت مخلص مثلا مراجعات نهائيه وانا وزمايلي ناس كتير جدا اعرفها مخلصه مراجعه دروس وحل في اخر خمسه، ومخلصين ومرتاحين ومبسوطين وزي الفل، مفيش اي مشكله، لان احنا حاطين جدول وماشيين عليه، مش بنبص لغيرنا بقى. غيرنا اصلا
في ناس اصلا ما بتراجعش، ناس اصلا بيقول لك انا هدخل احل على طول، ناس يقول لك لا ده انا لازم اراجع، بس اكثف المراجعه وما احلش خالص، راجع 10 ايام كده 15 يوم اضغط على نفسي واحل بقى براحتي. ناس يقول لك لا انا هراجع واحل. فكل واحد ليه طريقه، وانا نصيحتي راجع وحل. يعني مفيش اصلا حد عمر ما المعلومه تثبت لو انت رجعت بس وكروتها برضه، فانت راجع وحل وافرض عادي دلوقتي، معاك مفيش مشكله، حتى مش هتضغط نفسك، وفي نفس الوقت هتبقى فعلا بتثبت المعلومه صح. فبس ده بالنسبه انت ازاي تحط جدول فعلا صح. لان يا جماعه انتوا بتحطوا جداول صعبه، انا انتوا بتبعتوا لي جداول بجد يعني جداول تقيله، جدول تقيل. انا يعني ما كنتش بعمل جداول دي، او يعني او كنت بفكر فيها، بس عمري ما اقدر يعني اعمل جدول مثلا بالمنظر ده. اقدر انفذه مفيش مشكله، بس ما اضمنش ان انا امشي عليه لان جدول تقيل. وانا كل يوم مش مثلا ك يعني ايه، مش بتكلم عن نفسي عامه، بتكلم على اي شخص في ثانويه عامه. فانا كل يوم مش حالتي مش دايما فوق، ممكن برضو يوم مكسل، يوم كذا، يوم عندي دروس كتير فجاي تعبان اصلا مش قادر اذاكر. فانت لازم تراعي الحاجات دي في جدولك، اللي احنا قلنا عليها في اول الفيديو، يكون قابل للايه، للتغيير، يبقى فيه مرونة وقابل للتنفيذ. وتالت حاجة اللي هو ايه، مش لازم يكون شامل المنهج كله، المهم يكون يعني ايه اقدر انفذه، المهم يكون في جزء اقدر اطلع منه فعلا من الجدول ده اكون مخلصه. مش لازم اكون يعني مخلص كل المتراكم عليا، لو مخلص معظمه فده زي الفل جدا، حاجه بيرفكت يعني، حاجه زي الفل. فبس يا شباب، ده بالنسبه لكيفيه وضع جدول عامه يعني. وانت برضو لو عايز تحط جدول وتعرضه عليا توريه لي، ما عنديش اي مشكله، في ناس كتير جدا عملت كده يعني معايا، وبعتت لي جدول بتاعها وناقشته معاها وعدلنا فيه شويه حاجات. فبرضه مفيش اي مشكله، اعمل جدولك وظبطه خالص، ظبطه واعرضه عليا على تليجرام. كده كده اصلا سايب الرقم بتاعي والارقام التواصل عامه في بوست على يوتيوب يعني، ادخل شوفه وابعت لي، ممكن ابص عليه برضه واتناقش معاك فيه يعني، عشان لو انت برضه عايز حد يشوفه معاك يعني. وبس يعني، بس يا شباب، وبس الفيديوهات الجاية عايزكم تسمعوها لأن هتكلم فيها عن حاجات مهمة قوي. ازاي ازاي تكون مركز طول اليوم، يعني ازاي تبقى فعلا صاحي من اول يوم لاخر يوم مركز، تركيزك ما يقلش. ازاي تحسن صحتك النفسية الفترة دي. ازاي لو انت، انا متأكد ان معظم الشباب اليومين دول اصلا عندهم كده حالة من الخمول بطريقة غير طبيعية، بالذات اللي احنا خارجين من العيد ويقول لك انا مش عارف انا مالي اليومين دول. دي حاجة مهمة جدا برضه هنزلها، عايزك تركز وتسمعها، يعني يا ريت تسمعها بجد يا ريت. تمام. وبس يا شباب، يا رب تكونوا يعني دايما كده بخير، والسنة دي تكون من أحلى السنين اللي تعدي عليكم بإذن الله، وتفتكروها دايما يعني بالخير يعني. والسلام عليكم.